حاج يوسف ولا؟ حاج يوسف دي وين؟ حاج يوسف دي هنا تقلة. مش لو الطيارة؟ يا طيارة يا كي طيارة دي كده. يا أخي أنا بجيكم أنتم ما تكلم نفسك تمشي طيارة وتجيب هنا. أنا بجيكم أجمل بمنافسة. أنا دار جاهتك. دار جاهتك. خلاص انت علينا في بيتنا في الرياض. واه رياض دي أنا بخطبك على سنة الله ورسوله بمنافسة. خلاص okay، لكن تعال لنا في البيت. اجي في بيت عادي خلاص. اسمع قبل ما نمشي كافتيريا كده نقعد. لا لا لا، انا ما بمشي كافتيريا، تجينا في البيت اول حتة نمشي كافتيريا. ها؟ كافتيريا نزرع وبارد اروق جوفه. لا ما ممكن، لا تجينا في البيت تخطبني وبعدين نطلع سوا. خلاص انا بجي بيت بيزعل. وخطبك على سنة الله ورسوله. اجيك في بيت مش؟ الليلة؟ لا خلاص انا باجي علينا مدام مامسي. انا باجي هسه بجيك مباشرة هسه مباشرة؟ اي مباشرة. خلاص انا منتظرك. عليك عليك لا كلم ابوك اعملوا فرصة. لا ما بكلمه. اعملوا فرصة قولوا بيتر جاي هسه. قولوا بيتر جاي هسه كتبنا اعملوا فرصة كده عشان نقابل. خلاص ما تتأخر. يلا تشاو. يلا bye. bye. يلا تشاو. السلام عليكم. مرحبا مرحبا، الله يخليك. يا اخي انت والد النار ولا ده ولا شنو؟ ناريمان يا ابني ناريمان. كل ولا اسمع. أيوة. انا جيت خطبة طبعا انا يعني قابلت وعجبني شديد. وقلت اقوم يعني لا ما اعرف اعبر لي كيف، لكن دار خطبة باختصار كده. مرحبا بك يا ابني، انا ناريمان كلمتني عنك وقبل نص ساعة كده. يعني اعمل لك فرصة. انا يعني في النهاية داير بيتي يعني تستتر، ودايرين في النهاية راجل كلنا يعني. ولا شكرا لك، انا تبغى ناس دار خطبة ولا وايت يتوافقوا ما هو مشكلة، انا ممكن اخاطبها اين واسع. جدا جدا، وانا موافق. ومبروك يا ابني. انا بعرفك انا بعرفك انا بعرفك. مبروك يا ابني. بعرفك. الله يخليك. اراك كافتيريا. يلا. لا انا ما بمشي كافتيريا. ليه ما امشي كافتيريا؟ انا خطبتك عشان شنو؟ عشان كنت كافتيريا دي ذات. خلاص يلا. يلا نعم. اسمع بلال لو سمعت يا عليك ادينا وعندك شنو؟ ادينا وعد جراجي وادينا اثنين كومونيا وادينا ثلاثة ده شنو ده؟ لا انا بجيب لك برجر، سجق، لحمه، كفته، ايش جراجي؟ برجر عليك. خلاص دي يا اختي شنو ولا مساقل. خلاص دي واحد سعرنا. خلاص okay. انا عاوزه بيتزا وعاوزه hot dog وعاوزه كالزوني. كالزوني منو؟ كالزوني ما بتعرفه؟ كالزوني هوي ما تقدر تبت لي بإنسان علاقة قديمة. أنا قدم في كذا ما تقول لي كالزوني. تجيبه جيب ده تجيبه بس. كالزوني قال كالزوني ده ما خطب ده. اسمع ادينا عليك لازم قلت لكم موني ودينا جراجك ودينا واحد ادينا واحد شوربه كده نعمل بوها حاجه. انا الشوربه كده نعمل بوها حاجه كده ترتيبه. بيتر تعملني انا كده؟ يا معلم قلت نزل السوق ده ما اشتغل به. خلاص انا ما دايرك، انا حديك دي بلتك. خلاص يا اخي ادي عليك اي حاجه دايره. يا اخي شنو ده حددني كمان. خلاص يلا البيت ما دايره انا. ما داير؟ اي. ليه ما يا بنت ما تاكل النار. ما دايره انا زعلانه. نارمين ما تزعل لك الاول. انا زعلانه بس. انت ما تعالي كده بتاع كتير امشي من قدام يلا. انت كل مشاغل منك كده. خلاص يلا كا. يلا كا. يا شنو مشاغل؟ بيتر انا دايره امشي كوافيري يكون راغي خالص. ما في انا غلبت وليد ابو كارفة. بالمناسبه ما تنسى الفنان، انا دايره لي فنان يغني اغاني عربيه. عربيه؟ اذا ما قلت ما تقول لي عربيه. ما عربية عربية، أغاني عربية زي عمرو دياب كده يعني. يعني لغة عربية. أي خلاص يقول لك فنانة. أنا بمنافسة. أنا عندي من بيغني غنى عربي زي تلقى. أنت متأكد؟ أنا 24 ساعة تجي تلف فوق تلا منه حاجة جميل جدا. خلاص okay، ده كلام ده خبر جميل، أنا هكلم صاحباتي كلهم. كلمون كلهم إن شاء الله تجيب ناس عجرب. خلاص كلمون كلهم صاحباتك. وبدت الحفل. الناس وقفت زعلانة زعلانة ودي الوردة بامبيا يا حبيبي حبيبي كده ودانيا جهنم بيا يا حبيبي حبيبي كده ودانا نانسي لبريدو بتعمر وماشية. حبيبي كده يا ناسي وقف، يا ناسي وقف، عطشت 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 البحر، الخدوة ما خطر، عطشت البحر، الخدوة ما خطر، نبغى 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 عطشت البحر، العجلة وقف، العجلة وقف، العجلة وقف، يا ناس وقف يا أخي، العجلة وقع يا أخي، العجلة.